إنا أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر لربك فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر. Okay, now I will read the justice in this surah. Surah Al-Kawthar, okay? Focus on lesson, look at the page, okay? بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Okay, one time again. Surah Al-Kawthar. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر Noon Gunna before Gunna after mad signs, so long read. No. إنا أعطيناك الكوثر. Next. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. So can you read this surah?